وينك يا كفيل اختك، تعالوا انظر لحالي، انا الفاقد الخوان والفقر اشتهت بالي، اصيح بصوت يا عباس بس الحزن يبرالي، تجيني لو يأسروني وكلها تضيع امالي. أحس بعبرة خنقتني، وينك يا أبو الوقفات؟ أحس بعبرة خنقتني، وينك يا أبو الوقفات؟ ترى أنا من القهر مليت، خلص ليلي بس حسرات، ترى أنا من القهر مليت، خلص ليلي بس حسرات. هاي الحرم تترجاك، هاي الحرم تترجاك، بدونك ما نريد نبات، بدونك ما نريد نبات، بدونك ما نريد نبات. خبرنا على اخوي حسين، هم شفته بطريقه كفاك، مهمومه وادور وين اخوتي والقلب محتار، والاطفال كلها تصيح عم الخيم شبت نار، هذا الفكر ظل مسدوه ما ادري بكيفين ايش صار. بس ارجع يا خو زينب، الك هالعمر كون اندار، بس ارجع يا خو زينب، الك هالعمر كون اندار، لو موجود انت وياي كل هذا ما يجرالي، لو موجود انت وياي كل هذا ما يجرالي. وينك يا كفلت اختك، وينك يا كفلت اختك، تعالوا انظر لحالي، وينك يا الكفلت اختك، تعالوا انظر لحالي.